الهيزن ساوندز. وصلنا مع بعض لتاني هيزن ساوندز معانا وهو ايه؟ التي اتش. اتفقنا وقلنا ان الهيزن ساوندز بيتقسموا لاتنين، unvoiced يعني مش بيعمل صوت بجد، او voiceless يعني صوته قليل، او soft ناعم. طيب وده معانا مين النهارده؟ التي اتش. ايه ده؟ هي التي اتش في منها soft وفي منها hard. تعالى نروح على السوفت. السوفت تي اتش بتعمل ساوند اسمه ايه؟ لايك ايه يعني؟ هنعمل ايه يعني؟ هنطلع حته صغيره من لساننا. طيب هنحطها فين؟ هنحطها تحت سناننا اللي فوق او ما بين سناننا اللي فوق واللي تحت، عادي مش هتفرق. ونخلي بالنا واحنا بنعمل الساوند احنا بنطلع هواء، مش عايزين صوت بجد، احنا بنعمل ايه؟ خلاص اتفقنا.